موجز الأخبار من حلب اليوم. موجز الأخبار من حلب اليوم. موجز الأخبار من حلب اليوم. الطائرات الإسرائيلية تقصف مواقع عسكرية لقوات النظام والميليشيات الإيرانية في ريف دمشق والسويداء. الطائرات الإسرائيلية تقصف مواقع عسكرية لقوات النظام والميليشيات الإيرانية في ريف دمشق والسويداء. الطائرات الإسرائيلية تقصف مواقع عسكرية لقوات النظام والميليشيات الإيرانية في ريف دمشق والسويداء. ومراسل قناة حلب اليوم يؤكد استهداف الغارات لمحيط الفرقة الأولى في منطقة الكسوة بريف دمشق الغربي. ومراسل قناة حلب اليوم يؤكد استهداف الغارات لمحيط الفرقة الأولى في منطقة الكسوة بريف دمشق الغربي. ومراسل قناة حلب اليوم يؤكد استهداف الغارات لمحيط الفرقة الأولى في منطقة الكسوة بريف دمشق الغربي ونقطة الرادار التابعة لقوات النظام قرب قرية الدهر في ريف السويداء الغربية. ونقطة الرادار التابعة لقوات النظام قرب قرية الدهر في ريف السويداء الغربية. ونقطة الرادار التابعة لقوات النظام قرب قرية الدهر في ريف السويداء الغربية. الجيش التركي يقصف بالمدفعية مواقع يتمركز فيها الBYD في محيط بلدة تامر ومنطقة المباقر في ريف الحسكة الشمالية. الجيش التركي يقصف بالمدفعية مواقع يتمركز فيها الBYD في محيط بلدة تامر ومنطقة المباقر في ريف الحسكة الشمالية. الجيش التركي يقصف بالمدفعية مواقع يتمركز فيها الBYD في محيط بلدة تامر ومنطقة المباقر في ريف الحسكة الشمالية. الإدارة الذاتية التابعة للقسد تفرض حظرا جزئيا شمال شرق سوريا لمدة 15 يوما. الإدارة الذاتية التابعة للقسد تفرض حظرا جزئيا شمال شرق سوريا لمدة 15 يوما. الإدارة الذاتية التابعة للقسد تفرض حظرا جزئيا شمال شرق سوريا لمدة 15 يوما في جميع المدن والبلدات الخاضعة لنفوذها ضمن تدابير مواجهة انتشار فيروس كورونا. في جميع المدن والبلدات الخاضعة لنفوذها ضمن تدابير مواجهة انتشار فيروس كورونا. في جميع المدن والبلدات الخاضعة لنفوذها ضمن تدابير مواجهة انتشار فيروس كورونا. وزارة الصحة في حكومة النظام تعلن تسجيل 98 إصابة جديدة و6 حالات وفاة بفيروس كورونا. وزارة الصحة في حكومة النظام تعلن تسجيل 98 إصابة جديدة و6 حالات وفاة بفيروس كورونا. وزارة الصحة في حكومة النظام تعلن تسجيل 98 إصابة جديدة و6 حالات وفاة بفيروس كورونا ليرتفع العدد الكلي للإصابات إلى 11988 والوفيات إلى 747 حالة. ليرتفع العدد الكلي للإصابات إلى 11988 والوفيات إلى 747 حالة. ليرتفع العدد الكلي للإصابات إلى 11988 والوفيات إلى 747 حالة. إصابة الناشط الإعلامي ومراسل تلفزيون سوريا بهاء الحلبي جراء استهدافه بالرصاص من قبل مجهولين في مدينة البابري في حلب الشرقي. إصابة الناشط الإعلامي ومراسل تلفزيون سوريا بهاء الحلبي جراء استهدافه بالرصاص من قبل مجهولين في مدينة البابري في حلب الشرقي. إصابة الناشط الإعلامي ومراسل تلفزيون سوريا بهاء الحلبي جراء استهدافه بالرصاص من قبل مجهولين في مدينة البابري في حلب الشرقي. حكومة النظام ترفع الأجور السنوية لترسيم النقل العامة في مناطق سيطرتها 30 ضعفا عن الرسوم المحددة العام الماضي وفق ما ذكرت صفحة الشام تايمز الموالية. حكومة النظام ترفع الأجور السنوية لترسيم النقل العامة في مناطق سيطرتها 30 ضعفا عن الرسوم المحددة العام الماضي وفق ما ذكرت صفحة الشام تايمز الموالية.
حكومة النظام ترفع الأجور السنوية لترسيم النقل العامة في مناطق سيطرتها 30 ضعفا عن الرسوم المحددة العام الماضي وفق ما ذكرت صفحة الشام تايمز الموالية. مديرية الصحة في إدلب تعلن تسجيل 65 إصابة جديدة بفيروس كورونا في المناطق المحررة ووفاة 4 أشخاص. مديرية الصحة في إدلب تعلن تسجيل 65 إصابة جديدة بفيروس كورونا في المناطق المحررة ووفاة 4 أشخاص. مديرية الصحة في إدلب تعلن تسجيل 65 إصابة جديدة بفيروس كورونا في المناطق المحررة ووفاة 4 أشخاص، ليصبح إجمالي الوفيات 352 حالة، منها 197 في إدلب. ليصبح إجمالي الوفيات 352 حالة، منها 197 في إدلب. ليصبح إجمالي الوفيات 352 حالة، منها 197 في إدلب. الشرطة التركية تلقي القبض على 14 سوريا في ولاية مرسين جنوب البلاد بتهمة الانتماء لتنظيم الدولة وتضبط أسلحة فردية في مساكن بعضهم. الشرطة التركية تلقي القبض على 14 سوريا في ولاية مرسين جنوب البلاد بتهمة الانتماء لتنظيم الدولة وتضبط أسلحة فردية في مساكن بعضهم. الشرطة التركية تلقي القبض على 14 سوريا في ولاية مرسين جنوب البلاد بتهمة الانتماء لتنظيم الدولة وتضبط أسلحة فردية في مساكن بعضهم.